اقعد الحين. ما على باليش انايا، ما عرفت منا ولا منا، والله ما على بالي. والو والو، ما تقوليش واش، ما تقوليش والو يا سيدي، انا عارفك من بكري ما فياش. يلا سمعي يمك، حب نروح. وين تروح يا سيدي؟ نروح يتكلم، حاب نروح الجبل. لا لا يا سيدي، وزيد امك مش راضية عليك بعد ما مات ابويك في الجبل، مش رايحة تخليك موت شهيد على ارض الطاهرة، ونموت جبان متخبي بين نساء. وشكون قال لك راح تموت جبان متخبي بين نساء؟ احنا راح نطلعوا للجبل، وهذا الدوار شكون بيه؟ شكون بيه يا سي سعد؟ انت راح نخلوك هنا تحمي هذا الدوار، راهم امانه في رقبتك يا سي سعد، راهم امانه في رقبتك. واسمعني مليح، فرنسا اي واعرة وغداره، واعرة وغداره يا سي سعد. السلام عليكم. امس كيما شكون انت؟ عرف نفسك ولا تموت. هذا العينين مش غراب عليا. قول لي الذيب عقب منا؟ ديابه بزاف والصياد قليل. انت السي الحواس؟ انا عمير. شكون انت؟ انا السي محمد يا سي الحواس. السي محمد، هلا فيك غيبه. والله لا يغيبك يا سي الحواس. راك تعرف حالة الدوار وحالة الثورة، والدوار راه مهجوم من فرنسا، راه داير كل قرنية من دور تلقى جندي، الله غالب. وقول لي والسي المسعود واش راه؟ والله لاباس. الله أكبر الله أكبر، دوار جديد. يا سي سعد، يا سي سعد، سي سعد، هذا انت تحوس عندي اللي ما تسماش يا وميش هكذاك يا سي سعد. يا اخي انا نشتيك، غادي نوري لك في صلاحك، نقول لك فرنسا منا، انت تقول لي بلادي وبلادي. واش داروا لك الفلاقه هذو؟ قول لي برك. déjà خلينا منهم، خلينا نسقسيك. سي محمد هذاك راه عندي نهارات مانيش نشوف فيه معاك، وين راه يروح؟ قول لي خير برك. اش دخلك فيه؟ تحوس عنده؟ يو نسيت ما قلتلكش، يو خالتك في الجبل راهم يحوسوا عليك، اجري اجري. وراك تطلعني في الجبل. اقعد اقعد اقعد، درك نجيبهم ونجي. اقعد. ربي يجيب الخير برك. هذا هو الكلب الكبير اللي قلت لكم عليه. شو نقول لك فرنسا راه بلا، لا تقول لي بلادي وبلادي. ها فرنسا اللي وكلتنا، فرنسا اللي شربتنا، جابت لنا الحضارة، دارت لنا المدارس، دارت لنا الطرق، تقول لي بلادي وتقول لي تزاير. هاي واش دارت لك تزاير؟ ها يا اسمع اسمع، يا فرنسا راها قوة وعمرها ما تنهزم. اسمع، انا ما يهمنيش اذا راح نموت، نموت موت وحده، وماذا بيا نموت شهيد على ارضي الطاهرة. وما تخافش، الجزائر عندها رجالها، راح يخرجوكم اليوم ولا غدوه. واسمع انت يا ضابط، ما تخافش، او جاي نهارك. سي سعد، سي سعد، سي سعد. عيط شوية سي سعد. سي سعد، سي سعد، ما تقولش رحت وخليتني يا سي سعد. علاه ما تبعتش النصيحة تاعي يا سي سعد؟ يجي قلت لك فرنسا واعرة وغدارة يا سي سعد. صح ما تخافش، انا اللي نجيب لك حقك وحق كل الجزائريين. يلا حملوه معايا، يلا. الله اكبر، الله اكبر. امسكي مرة. سيدي درك. حبس يا سي الحواس. ما ديرش غلطه تندم عليها طول حياتك. خليني نعيش مذلول، خليني نعيش مذلول.